احمد، ما بتعرف لنا شيء مصلح اخوي؟ ايه ايه بعرف بعرف. تمام، دق له. السلام عليكم ابن عمي، وين بلوعة اخوي؟ اخوي انا بلوعة. اخوي في ماكينة بدك تظبطها، نحن عديها بلوعة هاي، ايش بو هيك؟ الماكينة؟ إيه خلص انا بصلحها، انت ايش بدك؟ الاخبار انا مسبر الكارات اخوي، مو هالماكينة ابن عمي؟ ايه ايه كان الماكينة ابن عمي كان هوك. طريقة تصليح الماكينة. اخوي انت ايش عم تساوي؟ ايش عم تكتب؟ ايش وين فايت؟ مو عم نلاقي لك طريقة اخوي شلون نصلحها. ليش ما بتعرف تصلح؟ لك اخوي هون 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 بقول لي كل شيء ابن عمي. يلا اسمع شوي بس دقيقة. شلون افكه للتمسور تبع الماكينة؟ بتجيب انفك وبتقرصه بنفك معك. ليش وين تعلمت المصلحة اخوي؟ اخوي بفوت انا لهوني بكتب وبيطلع لي. اخوي وكل الله ليقوم، ما بتعرف جاي عم تكتب هيك وتحكي ايش بك؟ شلون اعزل الكليب الكهرباء مع الزيت؟ لك كليب ايش اخوي؟ لكن نحن هدايا بنشيله بلا ما بتلفي، نحن هدايا من وين جاي؟ ايش عم تكتب؟ لك وكل الله ايش ما خليني انا اشتغل. شلون افك الدعسه؟ الدعسه ليش بدك تفك اخوي؟ يا عفو الله اشو هاد؟ بدي افرط الماكينه، شلون افرطها؟ بدك تفرط الماكينه كلها بالله؟ بالصوت؟ شلون نظبطها؟ يعني من دون ما افرطها بدها تزبط؟ نحن هدايا عندنا المساء، خلص عندي اشتغلها. وشلون بدك تركبه؟ شلون اركبه؟ وشلون اركب الراسور؟ وشلون معناتها هيك المسألة انه خلص اخوي. شلون بدي افضي الزيت من الماء هي؟ شو من مي؟ ما فهمت. لك طلع شيله بلا ما بتلفي.